شباب اليوم راح اسوي مقلب باخويا، خلينا نسال نشوف ادري مقلب ولا لا. تدري راح اسوي لك مقلب؟ خلي الثواب، خلي كمل الثواب ونسوي. تدري راح اسوي لك مقلب؟ لا ما ادري شباب، ما أدري. راح نعطيه هسه توته هديه من عندي. لا اعطيني المفاتيح، اعطيني النعال. هذا النعال المفاتيح. السلام عليكم. عليكم السلام. هاي المفاتيح ستوته هديه. هاي شنو هاي؟ احنا شركه ايطاليه. اي هاي من عندنا لك ستوته هديه. خذها صدق؟ اخذها وروح. يعني اشغلها هسه؟ شغل وروح.